لو عايز تبدأ براند في 2026 في 6 نقط لازم تفهمهم قبل أي خطوة. الطرق القديمة للأسف انتهت، واللي لسه مكمل بيها بيضيع وقت وفلوس. في الفيديو ده هتاخد خريطة طريق واضحة، ولو مشيت عليها خطوة بخطوة هتبدأ صح ومن أول محاولة. ويلا نبدأ. النقطة الأولى، المايند سيت. 2026 مش سنة المنتج، هي سنة البراند. لو داخل الطريق بعقلية المنتج للأسف هتتوه، ولو داخل بعقلية البراند الطريق هيبان. النقطة التانية وهي اختيار المنتج بالاي اي مش بالحظ. الاي اي اختصر 70% من الوقت مع 20 سنة من الخبرة، والطريق بقى عبارة عن ترند بروبلم بوزيشننج. بمعنى ايه الترند اللي موجود دلوقتي وما اكثر الترندات، وايه المشكلة اللي بيعانوا منها في الوقت الحالي، وايه وضعي انا كمنتج عشان اقدر احل المشكله. ومن هنا نبدا نستخدم الاي اي عشان نعمل ديب ريسيرش وفاليديشن، والنتيجه انك هتعرف هل يستحق البدايه ولا لا، ولو طلع يستحق نختاره. وبعد ما نختاره نبدا نستخدم الاي اي تولز عشان نطلع افكار مشاكل حقيقيه، ونحدد الجمهور المستهدف ليها، ونحلل المنافسين لنفس المنتج، ونعرف مدى التشبع للمنتج في السوق اللي هنبدا عليه، ونحدد اليونيك انجل اللي هي الزاويه التسويقيه اللي هنبدا نسوق بيها. ومن هنا النجاح ما بقاش معتمد على الحظ، بقى معتمد على داتا وارقام. النقطه الثالثه وهي الجمهور اهم من المنتج. قبل ما تبدا على المنتج اختار جمهوره، واسال مين الشخص اللي مستعد يدفع، فين وليه وازاي، لان الجمهور هو اللي بيثبت لك ان المنتج يستحق مش العكس. النقطه الرابعه وهي الستور بيت البراند. اي براند اول ما يتولد بيظهر هنا. بنبدا بتهيئه واجهه الستور، ومن ثم ندخل على البرودكت بيج، ودي لازم تكون متنسقه صح بسيناريو واضح ومرسوم للعميل، وهتبيع اسرع من متجر مليان منتجات. وركز على صور تبهر العميل مع عنوان واضح وصور واقعيه مع سوشيال بروف وكول تو اكشن واحد بس. وركز على تقديم حل وفايده ونصيحه مش مميزات. النقطه الخامسه، الاعلانات مش حظ، هي تحليل. ودايما الحملة الأولى مش بتكون للربح نهائي، هي فقط للفهم. إعلان بينجح أول يوم طبيعي، إعلان بيفشل أول يوم برضه طبيعي، لأن اللي بينجح هو اللي بيعرف يقرأ ويحلل أرقام أول 48 ساعة. ودلوقتي الاي اي هو اللي هيحلل لك الداتا، فمالكش حجه. النقطه السادسه وهي الثبات والاستمراريه، 21 يوم متواصل، لان للاسف الاغلبيه دايما بتكون مستعجله النجاح والاوردرات ومن اول يوم، وده بيخليهم دايما يقعوا وبعدين يدوروا على مجال تاني بنفس العقليه بنفس الوعي. لكن لو فضلت على الاقل 21 يوم متواصل فده بيساعد على تكوين عاده جديده وهي الالتزام والنجاح. ولو فضلت ثابت ومكمل هتعمل اللي بيفضل ناس تجري وراه سنين. 2026 مش صعبة، هي أقوى وأوضح سنة نبدأ فيها. ودلوقتي انت معاك الأدوات ومعاك الخريطة، فلو جاهز ابدأ ودلوقتي. ولو وصلت لهنا حقيقي يبقى عندك ميزة مش عند 90% من الناس اللي بتسمع كلمة اي كوميرس. وانا كل اسبوع همشي معاك خطوة بخطوة. ولو عايز تبقى في كوميونيتي شغال على نفس الطريق هتلاقي في فايرال ايست المكان اللي يكبرك. وطبعا كيب ريدي.